إذا بتفكروا الفتوش هو سلطة عادية فاطلعوا من الفيديو، لأنه هو فن وإبداع. بنبلش بالملك الخس، بنقطعه هيك مو كثير ناعم، بقلة ونعنع، وشوفوا هون صار عندنا غابة، فرحة ومرحة، خيار وبندورة، بنقطعهم خشن مو ناعم، بصلة ناعمة صغيرة، ولا تقولوا لي ما بدها، لا بدها. وهلا وقت ال dressing اللي بلا الفتوش ما بيصير، خل تفاح وليمون، توم، والتوم على قد المحبة، وملح، بنخلطهم كلياتهم مع بعض، وهيك صار عندنا dressing بيرفع الراس. سماق وكتروا سماق، واهم شيء نعنع يابس. شيلوا لي هالفتوش على جنب وجيبوا لي خبز ومقص، لانه مرحلتنا خطيرة هلا، بدكم تستعدوا. تنوا لي الخبزة هيك وقصوا اطرافها، ليكوا كيف صارت عنا الخبزة، بس بتجيبوا لي هي وبتحطوها هيك وبتضغطوا فيها باي شيء بدكم اياه. بعد ما صار عنا شكلها هيك بدكم تنزلوا لي اياها على الزيت لحتى تتحمر، بتطالعوها. وماما ما حتحل عني الا لعلمكم كيف تسووا البيبيونه. جيبوا لي خبزه وقصوها هيك مستطيل وبلشوا تعجوها مثل المروحة، شوفوا كيف هيك. وبس صارت عنا هيك جيبوا لي هي عود اسنان وشكوها بالنص. شوفوا كيف طلعت معنا، اني احلى تبع امي ولا تبعي؟ هلا حركوا لي هدول مع بعض قبل ما ننزل ال dressing. اوه شوفوا شوفوا. وهلا صبوا لي اياهم بالخبزه اللي سويناها. واكيد ما حننسى البيبيونه. فكركم خلصنا؟ اكيد لا، ما رح ننسى الدبس رمان. بحبكم كتير كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.